بسم الله الرحمن الرحيم. لكن القدح فيه يعتبر خروجا، ولهذا ذكر بعض العلماء أن أول الخارجين هم الذين قالوا للرسول عليه الصلاة والسلام اعدل فإنك لن تعدل. فالقدح في الإمام نوع من الخروج عليه، وفعلا هو خروج في الواقع، لأنه إظهار لقبائحه ويوجب لقلوب الناس أن تكره هذا الإمام. ومعلوم أن أول حرب ينشأ من مثل هذا كلام ثم يتوقد حتى يكون خلد بالسيف.